السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالكم اي توكس. فيديو جديد، درس جديد في سلسلة الازمنة اللي داخله في دروس اللغة الانجليزية. اليوم ان شاء الله غندوزو لل tense الثاني اللي هو ال present continuous. Donc كما العادة غنشوفوا فيه كنستخدموا هذا ال tense هذا، ال grammatical structure ديالو، التركيب ديالو، وفي الاخر غنشوفوا ال spelling ديال ال verb ملي كيتزاد له ال ing. Donc في ال present continuous ال verb كيتزاد له ال ing، so غنشوفوا الافعال ملي كيتزاد لهم ال ing واش كيتبدلوا ولا كيبقاو كما هما. Donc غنشوفوا spelling في الاخر. Donc هادو هما النقاط اللي غنشوفوهم في الفيديو ديال اليوم، خليكم معايا. Donc اول استخدام ديال present continuous هو when we describe something happening now. Donc المثال اللي عشناه كاملين بينا في هذا الاستخدام هذا هو ملي كنا صغارين، كانت الوالدة ديالك مثلا كتعيط لك كتقول لك فين نتينا، كتجاوبها كتقول لها انا ماجي. Donc هاد انا ماجي هي ال present continuous. Donc اذا ترجمناها غنقولوا for example I am coming. Donc انا راجع ولا انا ماجي للدار. Donc انا ماجي للدار هو ال present continuous. Another example نقدروا نقولوا مثلا الشتا كطيح على برا، دابا حنا جالسين الشتا كطيح، نقدروا نقولوا it is raining outside. Donc راه كطيح على برا، شتا كطيح على برا. Donc هذا هو الاستخدام الاولاني لل present continuous. اذا كنتو تفرجتوا في الدرس اللي قبل ديال present simple، كنا قلنا بين الاستخدامات ديال present simple اننا كنشرحوا شي situation اللي permanent دائم. Donc هنا في present continuous كاين العكس. مثلا نقدروا مثلا انا سلفت شي PC مع شي واحد، نقدر نقول على راسي I am using a borrowed laptop. Donc انا كنستخدم واحد PC ولا واحد لابتوب اللي مسلفو، I am using a borrowed laptop. Donc هذا present continuous. Donc الاستخدام الثالث هو describing changing or evolving. Donc كنشرحوا واحد التغير ولا واحد التطور. Donc مثلا ملي كنكونوا كنهضروا على فلوس كتزاد كتهود، ولا مثلا كنهضروا على التغير ديال الجو. Donc نقدر نقول the weather is getting warmer، يعني الجو بدا مثلا كيسخن. Donc هنايا خدمت ولا استخدمت ال present continuous. Donc هذا كيبقى استخدام شائع في ال present continuous. الاستخدام الرابع هو نقدر بال present continuous نوصف شي planning يقدر يوقع في ال future. For example مثلا عائلتي تسافر مثلا غدا ولا السيمين المجي لشي مدينة اخرى، نقدر نقول مثلا they are flying to Marrakesh tomorrow، مثلا غدا. Donc هنا خدمت بال present continuous وهضرت على ال future. Donc كيبقى حتى هو استخدام من الاستخدامات ديال ال present continuous. Donc هادو هما الاستخدامات اللي مهمين خصك تعقل عليهم في ال present continuous. دابا نشوفوا ال grammatical structure ديالو، التكوين ديالو وكيفاش نخدموا به في الجمل ديالنا. Donc التكوين ساهل بزاف، فقط خصك تعقل على ان present continuous كنحتاجوا ال verb to be في ال present plus ال verb بال ing. Donc ال verb to be plus verb plus ing. Donc هذا هو التكوين ديالو، ساهل بزاف، ما فيهش تخربيق بزاف. كتنزل ال verb to be، ال verb اي verb كتزيد له ال ing. Donc هذا هو ال present continuous. Donc اجي نشوفوا دابا في الضمائر كيفاش كنحطوا ال verb to be وكيفاش كنزيدوا الفعل. Donc for example نشوفوا ال verb to work، نشوفوا في ال present continuous كيفاش كيتصرف. Donc في ال I كنعملوا I am working، في ال you we they كتزاد في ال verb to be كيرجع هو are وكنزيدوا working، في ال he she it كنعملوا is working. Donc هذا هو التصريف ديال ال present continuous في ال positive. في ال negative كنخليو نفس ال verb to be كنزيدو not وال verb. Donc I am not working، you are not working، we are not working، they are not working، he she is not working. وملي كنجيو نطرحو السؤال كما العادة المعتادة we change the place ديال subject بال verb to be. Donc كنقولوا am I working، are you ولا we they working، is he ولا she ولا it working. Donc بهذا الشكل هذا كنطرحوا السؤال ديالنا. Donc واحد الحاجة بغيت نشير ليها في الدرس اليوم اللي هي ال contraction، كيفاش يمكننا نعملوا ال contraction. Donc it is very simple. For example في ال I am كنحيدوا ال A وكنعملوا في بلاصة ديالها apostrophe. Donc كترجع am working، هذه في ال positive. في ال you we they كنحيدوا ال A حتى هي وكنعملوا في الموضع ديالها apostrophe، كترجع your were their working. وفي ال he she it of course كنحيدوا حتى ال I وكنعملوا ال apostrophe، كترجع his she's its working. Donc في ال negative ال I كترجع am not working. Donc نفس ال contraction ديال positive كنزيدوا لها just not. في ال you we they وال he she it عندنا. جوج اختيارات، نقدروا نختاروا two contraction نعملوهم. الاولى هي ملي كنجمعوا ال subject مع ال verb to be اللي شرحناها بحال positive، كنعملوا you're وكنزيدوا not وكنكملوا. ال contraction الثانية هي كنخلوا ال subject وكنعملوا contraction between verb to be و not، donc كترجع you aren't working، we aren't working، they aren't working، he isn't working، she isn't working، it isn't working. donc كنحيدوا ال o ديال not وكنعملوا في الموضع ديالها apostrophe. donc كاين جوج ديال ال contraction قلنا في ال negative ديال you، we، they، he، she، it. الاولى هي اللي بحال اللي كنعملوا في positive وكنزيدوا not، donc يكون ال contraction between ال verb ال subject وال verb to be. ال second contraction هي كنخليو ال subject وكنعملو contraction between the verb to be and not. donc هاد ال contraction هادي غتسمع بزاف في ال listening ديالك، ملي غتكون كتسمع مثلا بودكاست ولا مثلا كتشوف شي فيديو، native speaker كيخدموا او كيستخدموها بزاف. مثلا اذا جاي يقول مثلا you are، ما تسمعوش كيقول you are، غتسمعو كيشلطه you're ويكمل الجملة ديالو. donc مزيان نعرفوا كيفاش كتكتب وكيفاش كتنطق. donc now غنشوفوا spelling ديال ال verb ملي كتزاد له ال ing. donc اول صنف هو الصنف اللي ما كيتغيرش، كنزيدوا له ال ing. for example eat، الا زدتي له ال ing كيرجع eating، ما تبدل ما والو، we just add ing. donc الصنف الثاني هما الافعال اللي كيتسالوا ب e. donc الفعل اللي كيتسالى ب e كنحيدوا ال e وفي الموضع ديال e كنعملوا ing. كمثال على هذا الصنف هذا ال verb take. donc take كنحيدو e وكنعملو وكنزيدو ال ing كترجع taking. donc الصنف الثالث هما الافعال اللي كيتسالاو بال ie. الافعال اللي كيتسالاو بال ie كنحيدو ال ie، كنعوضوها بال y، في عوض ال ie كنحطو ال y وكنزيدو ال ing. for example ال verb die، donc ال ie كنحيدوها كنعملو ال y وكنزيدو ال ing، donc ال verb كيولي dying، donc من die، dying. donc الصنف الرابع هما الافعال اللي كيتسالاو بال CVC. donc كتقولي شنو هما هاد ال CVC؟ هاد ال CVC ساهله، هي الاختصار ديال consonant vowel consonant. ملي كيكون الفعل كيتسالى بال CVC we double the last letter، donc الحرف الاخراني كنضوبلوه، هذاك كنزيدو ال ing. donc for example ال verb control كيتسالى بال R اللي هي consonant، ال O vowel، L consonant، كيتسالى بال CVC. donc كتذكر بسيط شرحناها في الدرس اللي قبل وغنعاودو نذكروا بها. ال vowel هما ال A، E، I، O، U، وال consonant هما الحروف كاملين اللي كنخدموا بهم من غير هاد ال vowel هادو. donc قلنا ال verb control كيتسالى بال R، O، L، donc consonant vowel consonant، we double the last letter اللي هي L وكنزيدو ال ing، donc control كيرجع controlling بال double L. donc هادو هما الانواع اللي كاين في الافعال اللي كيتبدلوا في ال present continuous، خصك تعقل عليهم باش في spelling ما يوقعوش شي اخطاء في الكتابة ديالك. donc هادشي اللي كاين في الفيديو ديال ال present continuous. ما تنساوش تعاودوا الفيديو باش تزيدوا تفهموا، تديو اولا تكتبوا ال notes باش تعقلوا على الحوايج المهمين. ما تنساوش تابوناو في la chaîne باش يوصلوكم الفيديوهات اللي ماجيين. ال groupe ديال تيليجرام كذلك ال link ديالو في ال description، دخلوا باش المهم تنضموا لل groupe، كنبارطاجيو links اللي فيهم يعني des sites اللي كيشرحوا اكثر هاد الازمنة هادي وتمارين تما. donc تسناو الفيديو اللي ماجي والسلام عليكم.